المستشار النائب العام بالتحري عن ملابسات اختفاء الدكتور أحمد. ائتلاف أطباء مصر كان نظم إضرابا للأطباء في عدد من محافظات الجمهورية في الفترة من 10 سبتمبر الماضي وحتى 13 من نفس الشهر للمطالبة برفع الأجور وتأمين المستشفيات، وذلك بوقف العمل بالعيادات الخارجية والعمليات البسيطة وغير العاجلة، مع استمرار عمل أقسام الاستقبال والطوارئ والعناية المركزة والعمليات. معنا على التليفون والدة الطبيب المختفي الحاجة نجاة. مساء الخير يا حاجة. مساء الخير يا فندم. ايه اخر اخبار الدكتور احمد؟ حضرتك انا دلوقتي مش سامع عنه اي خبر. انا اخر مره كلمته قبل ما يختفي ب5 دقايق. كلمته قلت له يا احمد انت مش هتنزل يوم امتى يا حبيبي؟ قال لي مش نازل الخميس يا ماما، انا هنزل يوم الاحد عشان في انتخابات. قلت له طب يا حبيبي احنا يا احمد متعلقين في رقبتك يا بابا، ابوه لسه متوفي السنه دي وهو بيعن وبيعن اخواته. بعد كده ما سمعتش اي حاجه عنه، ما سمعتش اي حاجه لغايه دلوقتي. احمد ابني ما فيش اي حد بيديني بلا جدوى. صحابه بيقولوا لي راحوا للوزير وراحوا للنائب العام وراحوا لكذا جهه مختصه، كل بينفي ان احمد مش موجود. احمد نفسي احمد قبل عليه، احمد عايش ولا ميت مش عارفه. انا بكلمك حضرتك وانا مش قادره اقف على رجليا. والله انا قلبي معاكي يا امي، والله قلبي معاكي وربنا معاكي ان شاء الله. طب هتعملوا ايه يا حاجه؟ هتعملوا ايه؟ احمد انا مستنيه دلوقتي، انا مش عارفه. انا دلوقتي ماليش الا ربنا، ونفسي اناشد المشير طنطاوي يقول له ده راشد عيله، ده راشد عيله بيقول امه واخواته، وانا ماليش حد في الدنيا غيره، هو بيسند اولاده. فانا نفسي اشوفه مره ثانيه بعينيا تاني. نفسي ارجوكم لو كان عايز عندنا يطمنوني ويشوف اللي واخدينه ده ايه الهدف. احمد كان عايز يحسن المستشفيات، كان نفسي امر احمد ان يفرح بدخوله للمستشفى. احمد ما اجرمش لما كان بيتكلم يقول ان عايز يا ماما نفسي احسن المستشفى، نفسي اخش المستشفى كده الاقيها فيها كل الكماليات. انا يا ماما انا نفسي يا ماما. كان امل كبير احمد ان هو يشوف المستشفى حلوه وفيها حاجه، فيها المريض ياخد حقه، المريض ياخد حقه. ماما في ناس بتموت قدامه، ما فيش اي حاجات في المستشفى. احمد ما اخطاش لما كان بيتكلم في التلفزيون، طلع 10 مرات الشهر ده بيناشد على ان نفسي يحسن مستوى صحابه ومستوى اجره ومستوى المستشفيات. احمد مالوش اعداء حضرتك، ليه بيعملوا كده؟ طب هو كان بيتكلم بلسان كل الاطباء، اشمعنى احمد هو اللي اختفى؟ يا امي ان شاء الله ربنا يطمنك عليه، واحنا بنضم صوتنا ليكي، ويعني بنقول دي صرخه ام طبيب، واحنا كمان بننضم ليكي وبنطالب الحكومه والدكتور عصام شرف رئيس مجلس الوزراء والسيد وزير الداخليه والسيد المستشار النائب العام، ارجوكم نحن نتقدم ببلاغ اين احمد، ارجوكم بنبحث عن احمد. لو في اي جهه عندها اي معلومات عن احمد تبلغنا. نرجو فتح تحقيق فورا في اختفاء طبيب مصري دون اي اسباب، دون اي ملابسات. عايزين نعرف اين اختفى الطبيب احمد وقدام المستشفى. بالتاكيد الموضوع فيه شيء غريب، شيء مثير، وننتظر الرد من الجهات المعنيه. يا امي احنا معاكي ومش هننسى، مش هنسيب موضوع احمد باذن الله، وربنا يطمنك عليه ويرجع لك بالف سلامه ان شاء الله. وانا بشكرك. ربنا يبارك فيك، ربنا يبارك فيك. الله يكرمك، ربنا يطمنك عليه يا رب ان شاء الله باذن الله.